سلام سلام، كي راكم؟ J'espère que ça va. نتمنى تكونوا bien، بخير وبصحاحيكم. اليوم جبت لكم فيديو متنوع، فيه من كل فن شويه، سهره، حاجة مالحه، comme d'habitude. انا شاركت معكم شوية قضيان. كما على بالكم انايا ما نقضيش بالشهر، نقضي واش يخصني و ça y est. شوفوا البنات، مدوا قيمة لرواحكم اكثر من اللازم، حبوا رواحكم ودلوها، parce que اذا ما قيمتيش انت روحك وما دللتيهاش ما تسحقيش الناس يدلوها. وتاني كثرة العطاء، العطاء بزاف، تقولي غير تمدي تمدي للناس، يحسبك باللي بهلوله، يحسبك باللي جايحه، يحسبك باللي ما تقدريش تقعدي بلا بيهم. هي non، par contre المراة اذا مدت، اذا دارت هاك شغل كانت intéressée على حاجه، صافي تكون تحبها، soit بنادم، soit حاجه، soit خدمه، soit. Mais درك الناس راهي العكس، le contraire، تقول هذا متهلي فيا بزاف، هذا يحبني بزاف، هذا ما يقدرش يقعد بلا بيا. لا لا، راني نحكي لكم عن تجربه هذه. المهم نصيحتي ليكم، ما تمدوش فوق طاقتكم، ما تمدوش حاجة اكثر واكثر، خاطر غادي تنقلب عليكم في يوم من الايام. المهم شريت قضيت. انا سميرة ما يخلونيش ندير ال audio في خاطري، لازم يدخلوا يدخلوا. المهم نروحوا للحاجة المالحه. اللي انت عروسه جديدة ولا قديمة وراجلك يستاهل يا اختي تحطي لها بالطبع والشان، له شهر العسل وانت يا قديمة يا مدام. المهم انا هي هنايا درت poulet في ال four بواحد التتبيله بزاف بزاف بنينه، وشوفوا la sauce تاعها كيفاش عاقده، ودرت معاها la purée، ومع رب العائلة ما ياكلش la purée، صافي اضطريت ندير له الفريت. ايا و profit يت l'occasion حطيت لكم زوج حطات مع بعض باش تدو هكا les idées. شوفوا لي هذاك ال poulet كيفاش راه طايب وجا محمر وبنين. شوفوا في récipient درت هذه la sauce تاع الشوا، اذا عندكم ديروا، اذا ما عندكمش ما ديروش. شوية تاع الزيت، درت هذه sauce piquante، هذه تاني اللي يبغي الحار، بزاف بزاف بنينه. درت معصره تاع القارص ولا شوية تاع الخل، مغرف تاع la moutarde، مغرف تاع الطوماطيش، les épices، فلفل كحل، فلفل احمر، الزنجبيل، توابل الدجاج، الثوم مسكرفج، شوية تاع راس الحانوت، شوية قزبر بودره، وواحد تاع yaourt nature، وخلطوا هاد التتبيله كاع مع بعض. المهم انا درتها في les sachets هذوك تاع الشوا، كيفاش تجي طرية. كيما تقدروا ديروها normal عادي في السنيوه وتغطوها بال papier cuisson او papier aluminium. انا درت هذه نص دجاجه، هذه صغيرة هاي، صافي درت النص، تبلتها très très bien وخليتها شوية تقعد تشرب. Même اذا ما عندكمش الوقت normal نديروها. وفي ال sachet تاع الشواء لازم ديروا مغرف تاع الفارينه باش ما تلصقلكمش ال sachet مع ال poulet. هكا غبروها ودرتها وحزمتها وتقبتها بال cure-dent ولا ب l'épingle ولا، ودرتها طيب على غرضها. بعد كي تشوفوها طابت قلعوا لها ال sachet باش تحمر من الفوق. من جهة واحدة اخرى درت الماء وشوية تاع الملح ونقيت البطاطا، قشرتها نقيتها ودرت معاها فصات تاع الثوم. بعد ما طابت صدرتها، خلت درت معاها شوية تاع الماء اللي طابت فيه، شوية تاع الحليب، ملح، فلفل كحل، الفرماج، ودرت شوية تاع الزبدة ولا مارغرين. تقدروا ديروها بال mixeur كما تقدروا ديروها بال hachoir. انا تعجبني بال hachoir، تجي بزاف بزاف خفيفه. كما تقدروا ديروها تاني بال batteur. هذاك الشكل النهائي تاع ال poulet، وانا حطيتها زينتها بهذه الطريقه. قلت لكم هذه تنفع للعرايس، اللي بغيتي تقلشي راجلك يا مدام اذا يستاهل، اكدي لي اذا يستاهل. ودوكا نروحو نوجدوا السهرة مع بعض. وانا جا في خاطري هنايا pancake بحبه بيض. Déjà درت لكم شحال من recette تاع بانكيك، بقرا ثلاثة ولا. شوفوا درت حبه تاع البيض، 3 مغارف تاع السكر، la vanille، ضربتهم مليح، زدت معاهم 3 مغارف تاع الزيت وكاس تاع الحليب وكاس تاع الفارينه مغربل، وزدت عليه واحد تاع la levure chimique. خلطتهم، خليتهم يريحوا شوية وبديت نطيب فيهم. Même تقدري تقلشي روحك يا مدام وحدك، تقلشي روحك وديري سهرة الله الله، ماشي بالشرط يديروا لك. كيما. كيما انا ندير روحي ما نقلقش كاع الناس يديروا لي، ندير انا وبنوتي نسهروا في الليل bien. انا درتهم des mini pancakes وانتم تقدروا ديروهم كبار، لكم الاختي انا درتهم غير صغار parce que درتهم السهرة. انا نعمره فيه هذاك يسهل عليا بزاف كيفاش نطيبه. وكاع تعرفوا طيبوا les pancakes، نقصوا الغاز، قعدوا غير شوية وقلبوا. انا طريقه التقديم درتها كيما هكا، دورت درتها شوكولا في الوسط. المهم هو يمشي ب les fruits، وانا ما كان عندي والو في هذا النهار، كان في خاطري les crêpes، ومن ما كانش عندي les fruits ايا درت les pancakes. المهم شبحتهم بالشوكولا ودرت لهم الفوق هذاك كاوكاو effilé. المهم قلعت السخفه تاع حاجة حلوة. ولا غير سمحوا لي على ال dérangement هذا، لا غالب باقي كاع وين ندير ال audio راني نهرب من بلاصة لبلاصه. المهم درت السهرة، حطيت واش كتب ربي واش كان عندي، والحمد لله على النعم من اصغرها الى اكبرها. المهم نتوما ما تنساونيش غير بال j'aime وال partage و bien sûr les commentaires شابين اللي كيما نتوما، ان شاء الله باش نمد لكم اكثر واكثر. انا لحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله يكون عجبكم واستمتعتوا معايا، pardon، وكنا خفاف ظراف عليكم parce que راكم سمعتوا كاع الاصوات الداخلية والخارجية. نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد ومحتوى جديد وشباب ان شاء الله. bye bye.